عسلامة البنات، نحويلكم ان شاء الله تكونوا لاباس، ان شاء الله تكونوا الكلكم اون بون سونتي اي سورتو ان شاء الله تكونوا الكلكم باهي. عندي برشا ما عملتش فيديو دونك توحشتكم، قلت خلينا نعمل توا فيديو قايد. الوغ اليوم حبيت نحكي على توسكي ماكياج. دونك الفيديو نتاعنا باش يكون يخص توسكي ماكياج، بويسك عندي مدة نجرب فيهم، وديما البيت نتاعي اني ما نحكي على برودوي كي نجربو برشا معني مدة باش نعطي لي في نتاعو، باش نعطي كل برودوي اسكو باهي ولا خايب. بيان سور كالعادة ان شاء الله تابعوني وان شاء الله يعجبكم الفيديو. دونك اليوم باش نحكيو على توسكي ماكياج كيما قلنا. باش نبداو برومييرمون باش نبداو بالتانت. دونك باش نبدا باللي فون دو تان اللي نستعمل فيهم ديرنييرمون عندي ان موا اي دمي. نستعمل في دو برودوي باش نحكي عليهم وباش نفسر لكم كل حاجه وحاجه. Alors, le premier produit c'est le bébé cream magique nude نتاع لوريال. لوريال خرجتها هذه البيبي كريم عندها مده. انا دغنيغمون بديت نستعمل فيها بلوس عندي مده تغرمت بالبيبي كريم وكلنا معناتها ماذا بينا ديما نكتشفوا توسكي بيبي كريم في لي جام الكل. لوريال عجبتني برشا، جربت برشا بيبي كريم وهذه اكثر بيبي كريم عجبتني. دونك باش نوريكم لي فين نتاعها البيبي كريم. الحاجه اللي تتميز عليها على لي بيبي كريم الاخرين انها اول ما تحطها على يدك تلقاها بلون، تلقى كولور نتاعها بلون. ابخي كي تخدمها تولي مع التانت نتاعك نفس الكولور نتاع التانت نتاعك بالضبط. فوالا تخدم بالكدا بالكدا تلقاها خدمت مع البو نتاعك ولات نفس الكولور نتاعها. فوالا انا الريفيرونس نتاعها بلوتو التانت اللي ماخذتها هي بو كلير ا ميديوم بلوس كاينه قمحيه بيضه شويه مي فما تانت اخرى اللي تبدا سمراء، وهي الحاجه الباهيه فيها تمشي مع لي بول كل. معناتها الحاجه اللي باهيه انه كي تاخذ التانت نتاعك معناتها تمشي مع السمر. بيان سور تختار التانت اللي هي بتاع سمر ميديوم امات، واللي تعرف روحها معناتها فاتحه شويه قمحيه مي تبدا بلونش برشا بيضه بيضه برشا. دو بريفيرونس ما تستعمليش على خاطرها ان بو فونسي بارابور اللي يبداو معناتها بيض برشا. دونك هذه التانت اللي نستعمل فيها انا كلير ا ميديوم بيبي كريم نيود ماجيك نتاع لوريال تحفونا برشا. البروبليم الوحيد انها في تونس ما تتباعش، لوجت عليها في القايعه الكل قالوا لي مش موجوده في تونس. خديتها انا جابوها لي من فرنسا، معناها اللي تعرف نجم تجيب من فرنسا البيبي نيود توصي عليه خاطر تحفونا برشا. بالنسبه لي انا سي ان توب. البيبي كريم نستعملها في الصباح، وكي نبدا في الليل عندي خارجه ولا سهريه ولا حاجه معناتها يلزم مكياج ان بو هكا معناتها اقوى شويه. نعمل ميلانج بينها هي البيبي كريم ومعاها فون دو تان اخرى اللي هي الاون لاكسون لوميير. اكسون لوميير تاع الاون. الحاجه اللي عجبتني في هذه انها اول حاجه الاون اللي تغرمت بها ديرنييرمون على خاطرها بيو، على خاطرها لي زانغريديان اللي فيها الكل معناتها ناتوريل. وماذا بينا ديما سورتو للبوم تاعنا نستعملوا حاجه ناتوريل. اكيد البنات الكل نحبوا توسكي حاجه ناتوريل باش ما تهلكناش البوم تاعنا. دونك نعمل ميلانج بين الاون والبيبي كريم ويجي ميلانج طياره برشا، يعني يخرج على البوم تاعي الكولور ويجي مزيان برشا. انا التانت اللي نستعمل فيها اللي هي جي 06. جي 06 تمشي مع القمحيه. فما لي افتح بيان سور وفما لي بلو فونسي. دونك الحاجه اللي قلت لكم عجبتني فيها انها اول حاجه ناتوريل، مي ما عجبنيش فيها انها ماهيش كوفرونت برشا. معناها كوفرونس نتاعها مويان متوسط، ما يغطيش بالكدا بالكدا معناها اللي تلوج على حاجه كوفرونت بالكدا، ما هي الكوفرونس نتاعها مويان. دونك تتخدم هذه التانت اللي نستعمل فيها تتخدم على اليد. معناتها كي نعمل ميلانج بينها هي والبيبي كريم تجيني سافا بالنسبه لي انا كوفرونس معناها اللي نلوج عليه. دونك هذه الاون اسمها اكسون لوميير، تتلقاوها في فتال بري في بالي 43 دينار والا اكثر شويه، نسيت عندي مده ملي خديتها ما نذكرش لي بري. دونك تلقاوها تحفونه اللي تلوج على كوفرونس مويان اي سورتو تلوج على حاجه ما تهلكش البو، وسورتو اللي بو نتاعهم سونسيبل معناتها تكون متهنيه انه لا تلقى لا بوطون باش يطلع لها بعض ولا معناتها قدرت اليها باش تعجبها. دونك هذه الاون سي ان توب. ابخي باش نحكي على un autre produit. دونك افيك لو فلويد ديما بيان سور البو تبدا غراس ولا ميكس ديما عندها بروبليم في الزونتي بلوتو. احنا عندنا اللي بداو غراس الوجه الكل يزيت، دونك لازمنا ان كومباكت والا اون بودر ليبر باش بور ماتيفي لا بو. بالنسبه لي انا
dernièrement اكتشفت حاجة تحكون على الآخر ديجا حكيت عليه في الفيديو الأولاني اللي هي ان باز ماتيفيون نتاع ريفلون فوتو ريدي طيارة على الآخر بالحق et je suis très satisfaite ومانيش ناوية نبدلو وكل ما باش نلقى فرصة باش نشريه ديما باش نشريه اللي هو هذايا الريفلون فوتو ريدي ديجا حكيت عليه وبرسمي طيارة أنا ديجا توا مانيش عندها حتى فون دو تان عملته كان هو والحس في البون تاعي برسمي امبيكابل دونك مع الفوتوريدي هذاك نستعملوا بيان سور قبل الفلويد قبل الأون والبيبي نيوت ابخي نستعمل الكومباكت اللي انا تو نستعمل فيه عندي تو بريسك 3 موا ولا 4 موا نستعمل في ميبلين نيويورك هذايا اللي هو لومبالاج نتاعها هكا الغاز اسمها كلير سموث اول ان وان ريفيرونس نستعمل فيها انا 03 ناتوريل الحاجه باهيه في عجبتني في الميبلين انها فيها لي تانت فيها شوا نتاع لي تانت معناتها تنجم تلقى التانت اللي توالمك كوفرونس نتاعها مويان مش طياره كنت نجم نلقى مخير مع لي كوفرونس نتاعها مي بور لو مومون نستعمل في هذه وباش نشوف حاجه اخرى معناتها كي نلقى حاجه مخير نجرب حاجه اخرى دونك التانت ديجا قريب شنو فيها فوالا التانت اللي نستعمل فيها كما قلت لكم اللي هي 03 ناتوريل وتحفونه باهيه كوفونس نتاعها كيما قلت لكم مويان اللي تلوج على حاجه معناتها تاع كل يوم تاع معناتها مكياج دو جور مكياج سواري تنجم تشوف حاجه ما اقوى شويه الكوفونس نتاعها معناتها ما نجمش نقول لكم اللي هي معناتها تجي سواري نستعمل فيها كان في الصباح معناتها بور جور وعجبتني برشا واللي تحب تاخوها سومها تحفون برشا في بالي في 13 دينار حاجه كيما هكايا تلقاوها انا خديتها من هابينس نصر تنجم تلقاوها في فتال في كيسس في اي بارفيموري تبيع الجام تاع ميبلين نيويورك وان شاء الله تعجبكم خاطر باهيه معناتها سي ان بون برودوي مونش خايب الحق ابخي باش نحكي على ان اوتر بودر سي ان بودر ليبر اللي هو بالنسبه لي سي ان كود كور كود كور علاش على خاطر حسيته ديفيرون على لي بودر ليبر الاخرين البودر ليبر هذا نتاع لا جام لا مارك بورجوا اللي هو هكا لومبالاج نتاعو فوالا هي واحده صغيرونه هكا كيما هكا اسمها بودر دو ري دو جافا بورجوا بودر دو ري هذه شنو فيها الباز نتاعها فيه لو ري يعني بالروز الروز يستعملوه برشا لي شينوا لي جابونيز وفي لي زانغريديون نتاع المكياج نتاعهم باسكو فيه دي زيفي طياره برشا للبو الحاجه الباهيه فيها هذه اول حاجه لودور نتاعها بنينه على الاخر ما تحسش دي برودوي شيميك تشمها تحسها ناتوريل بنينه برشا ريحتها وفيها هكايا لومبالاج نتاعها فيه كيما تحلها ادروات اي اغوش تسكرها البودر نتاعها ان بو ايريزي في شويه لقه مي مش اللقه خايبه معناتها القعره معناتها كيما نقول بالعكس لقه مزيانه برشا معناتها ياسر فين ابين هكا تظهر على الوجه وكيما قلت لكم الكوفرونس نتاعها باهي مويان كيما الاخرى بريس كيما الميبلين مي شنو اللي عجبني فيها انها كولور نتاعها كي تحطوا على البو يمشي مع البو نتاعك طول معناتها اي نتصور اي تانت تخرج عليها البودر هذيا باسكو تحسها ياسر تمشي مع اي بو معناتها تحسها ناتوريل على الاخر الحاجه الوحيده اللي ما عجبتنيش فيها هي لومبالاج ما عجبنيش انه ماهوش براتيك ديجا انا كي باش نخدم البودر ديرنييرمون كنت نستعمل في لوبيت كنا نستعملوها مي ديرنييرمون تغرمت باللي بانسو اللي هما نتاع ريل تكنيكس اللي هما هذوما انا نستعمل فيه هذه اللي هي نتاع التان نتاع ليكيد ولا نتاع البودر كي باش تخدم بها تحسها ماهيش براتيك معناتها البودر تحسه ما تعرفش ما تلقاش كيفاش باش تخرجوا معناتها حتى كي تنزل عليها تخرج شويه بركه معناتها ما تحسيش براتيك اللي باش تنجم تاخذ منها وتخدم في البو هذاك البروبليم الوحيد اللي لقيته فيها معناتها البودر ليبر هذيا مي بالنسبه للحاجات الباهين فيها الكل اللي ذكرتهم تسمى طياره على الاخر وعجبتني برشا خاطر ريحتها بنينه وان بلوس تحسها تمشي مع البو تخلي البو نتاعك تري ناتوريل وان بلوس انها فيها ان بو غيزي ياكل المزيان معناتها كي تعمل لمعه في الوجه ضوي ما تزيد تعطي لمعه للوجه دونك بالنسبه لي انا سي ان توب ابري باش نحكي على ان اوتر برودوي لوريال زاده لوريال
اللي هو نود ماجيك. نود ماجيك هذا نود ماجيك بلور كريم. بلور كريم شنو هو الدور نتاعو؟ الدور نتاعو باز ماتيفيون كيما بريسك كيما الريفلون، كيما ريفلون باز ماتيفيون. مي البروبليم اللي فيه هذا ما عجبنيش برشا التكستور نتاعو. فما فرق بين التكستور نتاع هذايا، فوالا هذا البلور كريم نتاع لوريال، التكستور نتاعو مش كيما الريفلون. ريفلون حسيتها خير، عرفش نوريكم كيفاش التكستور نتاعو. فوالا خارج تعرف، فوالا خارج برشا. التكستور نتاعو تحسها كجيل شويه، والكولور نتاعو ان بو ماروني. تخدمها على البو، تتخدم هي الحق تتخدم بالكدا معني فاسيلمون على البو، مي تحس كوميم تحسها شويه مزيته في البو. وين هذيك الحاجه نهرب عليه، نهرب منها معناتها. ديما نحب ماذا بيا في البو نتاعي ديما الحاجات اللي ماهمش مزيتين، يعني ماذا بيا الحاجه اللي تشيح لي وجهي ديجا هو ماهوش ناقص تزيين. دونك كي تخدمها تحسها مزيانه. الحاجه الباهيه فيها بالحق elle resserre les pores، وهذاك معناتها الدور نتاعها انها باش تسكر معناتها غيسير لي بور، وباش تخلي تانت اونيفيي معناتها كلها كيف كيف. سورتو في الزون تي، سورتو هوني ديما عندنا لي بور يبداو ديلاتي، الحمد لله انا نقصوا. مي كمان ديما كي باش تعمل مكياج وكل شيء لازم باش تلقى البروبليم هونيا تحاول بالماكسيموم باش تغطيه. دونك الحاجه قلت لك اللي عجبتني في البلور كريم انها بالحق غيسير لي بور وتعطي ان بون مين للوجه معناتها تضويه. اما شنو دونك قلت لكم التكستور نتاعها هي اللي ما عجبتنيش، بيسك تحسها شويه مزيته في الوجه. مي ابخي كي تعمل البودر نتاعك سافا معناتها سي بون، ما تقلقش جمله واحده. انا علاش حسيت الديفيرونس بيناتهم وهذيا معناتها كومباري بالريفلون. الريفلون احسن انها دوما تحطها ديجا الوجه يشربها وتلقى وجهك شيح سافا ماتيفيي لي بور ريسيري اي تو سكي تلوج عليه تلقاه معناتها. دونك كومباري هذوما زوز مع بعضهم بالنسبه لي انا هذايا يخونات اكثر من هذايا، مي راهم زوز تحفوني. البلور كريم نتاع لوريال تلقاوه مش في تونس يعني في بالي في تونس زاده باش نلقى منه كيف وكيف البيبي كريم، ما لقيتوش زاده لوجت عليه بارتو ما فماش. دونك اللي تعرف روحها تنجم توصي من برا يجيبوا لها تحفون برشا. اللي تلقى وجهها معناتها جوست ميكست مش غراس يمشي معاها، مش باش تحس البروبليم اللي انا نحس فيه خاطر ديما اقل تزيد. اما اللي تلقى هدايا دو بريفيرونس تاخذ الغيفلون فوتو ريدي طياره على الاخر. دونك الزوز بالنسبه لي انا توب. ابخي باش نحكي على اون باليت، اون باليت نتاع لوريال اللي هي خرجت ديرنييرمون عندها بريسك في بالي 6 موا 5 موا حاجه كيما هكا. باليت هذيا بالنسبه لي انا سي ان دوب دو نيكد اوربان ديكاي. اللي عجبني فيها لي كولور اللي فيها ياسر مزيانين. هذيا الباليت فوالا نقربلكم باش تشوفوا مليح. فوالا لا باليت نيود نتاع لوريال. تانت اللي انا ماخذتها اللي هي الغوزي. فما المارون، فما دو تانت معناتها، فما المارون فما الغوزي. انا كي خديت الغوزي مش في بالي باش نلقاهم الكلهم غوزي، مي نو لقيتهم ميلونج نتاع كولور فيهم الغوزي وفيهم المارون. فوالا هذوما لي كولور نتاعها. هذا سي ان برون، الباقي كل المارون مات، فما الإغيزي وفما المات. هذيك الحاجه المزيانه فيها انها كيما النيكد. باش نوريكم الكولور تاعها بيغمونتي على الاخر. فوالا ياسر بيغمونتي وبالرسمي طياره على الاخر ويتخدم بسهوله على العينين معناتها في الاستامباج تلقاه ساهل ما فيهوش حتى بروبليم كي باش تخدم البانسون نتاعك يمشي البرودوي بالكدا معاك. هذيا اللي الكولور الفاتحه اللي هي ان بو بيش. فوالا شوف فوالا هذه البيش. دونك بيغمونطاسيون تاعهم طياره بريسك كيما البيغمونطاسيون تاع لا باليت سليك. سليك الكلنا نحبوها وكلنا جربناها، انا جربتها عجبتني برشا زاد سليك. مي اللي عجبني في هذه حسيت لي كولور اشب، نعرفش كل واحد كيف يشوف، انا لي كولور هذوما عجبوني برشا. فما شوا كبير تاع كولور فيه يعني السليك كي باش تاخوها لازمك تاخو قداش من باليت باش تلقى لي كولور اللي تحب عليهم. هذه نو هذه جمعتهم بريسك لي كولور اللي هما نيود واللي هما تستعملهم بريسك كل يوم معناتها المارون البيج الشامباني البيش معناتها هذوك الكولور الاكثريه نستعملوا فيهم. دونك البري نتاعها مش موجوده في تونس كيف كيف في فرنسا في سيفورا والا تلقاوها في السيت نتاع لوريال 24 اورو وكالك بريسك 25 اورو. مزيانه برشا وطياره برشا
وان بلوس فيها شوا بالكدا بالكدا، يعني دو باليت تنجم تختار المارون تلقى لي كولور تحب عليهم، والا الغوزي اللي انا ماخذتها كيما وريتكم الكولور مزيانين على الاخر. سي ان توب بالنسبه لي انا. ابخي باش ما نطولش عليكم البنات، باش نحكي على ان اوتر برودوي، بلوتو دو برودوي باش نحكي عليهم، اللي هما جام اسمها بيجين. ما عنديش فكره كان تعرفوها ولا، انا دغنيغمون زيد عرفتها. بيجين ميك اب باري. بيجين خرجت برشا برودويات، parmi les produits اللي نجحت فيهم اللي هما التيراكوتا، بلوتو البرونزور. لي برونزور نتاعها مزيانين على الاخر، اللي هي فوالا هكايا. هذايا البيجين برونزور. انا اللي ماخذتها هو برونزور و ميم طون بلاش مزيان على الاخر. هذايا الغوزي اللي هي تانت اسمها بودر دو ميراندا، ريفيرونس 7304 7304. الكولور هذا بالرسمي امبيكابل طياره على الاخر. علاش؟ على خاطر غوزي او ميم طون ان بو بيش، معناتها عامل ميلونج بين لي دو كولور اللي هما نستعملوهم اكثر كولورات نستعملوهم في البرونزور والا في البلاش. فيها كولور اخر هي فيها برشا، مي انا زوز اللي خديتهم اللي هما هذه اللي قلت عليها بودر دو ميراندا اي بودر دو ساشا. بودر دو ساشا مارون اي شامبان، فوالا هذا الكولور نتاعها. هذه الكولور نتاعها زوز مزيانين برشا. باش نعمل لكم سواتش نتاع الكولور باش تشوفوه مليح. فوالا هذه الكولور نتاعها مزيانه على الاخر بالحق، تخدم على الوجه مزيانه برشا. جوست تاخذوا البانسو ومعناتها ما تحاولوا الماكسيموم باش ما تاخذوش كونتيتي كبيره. دونك تاخذوا شويه وتخدموا بيه ابين وتستامبيو على الوجه نتاعكم. يخرج كولور مزيان على الاخر. وجو سوي سيغ اللي واتي اكثريه دي تانت، معناتها كو سوسوا بيضاء قمحيه سمراء، معناتها لي كولور هذوما زوز هما ديجا مشكورين في البودر نتاع بيجين. زوز هذوما مزيانين على الاخر. كان تلقاو منهم حاولوا خذوا البودر دو ميراندا اي بودر دو ساشا، زوز طيارات، خاطر مش بتلقاو ما احلى منهم. ديجا اللي بعتهم لي شكرتهم لي زوز وقالت لي راهم هذوما اعز دو كولور. ديجا كنت دخلت على الانترنت بالحق لقيتهم لي ميور كولور في الجام هذايا. بخي ما عندي حتى فكره، ان شاء الله تلقاوهم مزيانين على الاخر. وفما تيراكوتا في بالي في سان لوران ولا جو كخوا في سان لوران، مش بعيد برشا عليهم. معناتها علاش واحد باش يحط بيدجي كامل، معناتها حاجه غاليه معناتها وانت تنجم تلقى في جام اخرى ما ارخص وبريسك نفس لي في ونفس الكولور معناتها والبيغمونطاسيون تاعها. دونك ان شاء الله تلقاو منهم، ان شاء الله يعجبوكم مزيانين برشا البنات. ابخي باش نحكي على بور لي زو ان ماسكارا. ان ماسكارا ديرنييرمون استخدمته وعجبني برشا برشا. اللي هو لوريال. كيف لوريال ديما نكتشف فيها حاجات بالحق تعجبني برشا، انا مغرومه بها الجام هذه. ديرنييرمون اكتشفت الماسكارا نتاع لوريال اللي هو بالحق بالنسبه للفوليوم، وانا ديما نلوج على الفوليوم باسكو شوف لي الحمد لله معناتها طول سافا ما عنديش فيه بروبليم، اما نحب على الفوليوم. دونك الماسكارا هذه اللي انا عملتها توا نعرفش كيف باش نجموا تشوفوا، ما عليناش. ماسكارا هذه اسمها ميجا فوليوم كولاجين 24 اور بلاك سموك. فوالا هذه هي الماسكارا اللي ديرنييرمون نستعمل فيها وجو سوي تري ساتيسفايت. علاش؟ على خاطر الكولور نتاعها زاده نوار انتونس، والفوليوم نتاعها بالرسمي الفوليوم اللي لوج عليه انا. ديجا انت كي تخدم المره الاولانيه تحس ديفيرونس كبيره بين العين اللي ما خدمتهاش والعين اللي خدمتها. والحاجه الباهيه فيها تعمل زاده فوليوم ولونغور معناها زوز. اي اكثر حاجه انا لوج عليه قلت لكم الفوليوم بالرسمي امبيكابل طياره على الاخر. اللي باش تخدم معناتها وتحب تبدا مزروبه معناتها ما عنديش وقت باش تقعد تعاود وتعاود وتعاود. ديجا من المره الاولانيه تعاود جوست ابين تلقى شفرتك سافا بيان والفوليوم تاعها طياره. وبالنسبه لي انا الواقع على الاخر هذاك شنو اللي لوج عليه. البري نتاعها في بالي في كان صدقني ربي 27 حاجه كيما كي 27 دينار. مزيانه برشا وجو كخوا مانيش باش نبدلها. بالنسبه لي انا سي ان توب. ابخي باش نحكي على ان كريون هذايا عجبني زاده برشا خاطر انا ديما نلوج على حاجه اللي تبدا كريون نوار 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 بالرسمي بالكدا. ويبدا مزيت خاطر ما نحبش الحاجه تبدا شيحه في العين تقلق. دونك رحت تعرفت على ميبلين نيويورك اللي هو اسمه ماستر دراما. ديرنييرمون شريته والنوار نتاعو مزيان على الاخر
وان بلوس ياسر بيغمونتي على الاخر، واللي انا لوج عليه هو ديما النوار اللي يبدا بيغمونتي على الاخر. النوار نتاعو ياسر مزيان، ان بلوس مزيت، تخدموا على العين ما يقلقك الجمله هذه هي الكريون. فوالا السواتش نتاعو نوار بالحق، معناتها البنات على الاخر نوار. اسمه دونك ماستر دراما كول لاينر، اللي هو معناتها نتاع ميبلين. يقولوا اللي هو يشد 16 جو سي با، ما جربتش انا بوندون 16 اما يشد سي فري. وان بلوس حتى كي تغسل معناتها وجهك يقعد يشد في العينين، معناتها تنجم تقول ووتر بروف، يشد في العين ومزيان على الاخر. بخي ما عنديش فكره البنات، انا اكيد تلقاوها في الجام نتاع ميبلين في كيسز ولا فاتال، مزيان على الاخر. ان شاء الله تلقاو منه، ان شاء الله تاخذوه مزيان برشا برشا ستان توب. ابخي باش نحكي على لي روج اليف. الوغ لي روج اليف، لي روج اليف باش نحكي على قداش من برودوي، 3 برودوي. دونك 3 برودوي باش نختم بهم الفيديو هذايا، وباش نحكي على خاصيه بلوتو نتاع كل روج اليف. الروج اليف الاولاني باش نحكي عليه هو ديرنييرمون زيد جربته وعجبني برشا، جام نتاع غيفلون اللي هي اسمها كولور بورست. الكولور بورست هذوما خرجوا ديرنييرمون عندهم بريسك عام في بالي، خرجوا عندهم عام وفيهم شوا كبير نتاع كولور، معناتها الوغ لا كي تحب على كولور بالحق تلقاها في الجام هذه، خاطر فيها شوا كبير برشا برشا. لي كولور نتاعها مزيانين مات، وفيها زاده اللي ماهمش مات معناتها مزيتين. مي انا ديما نلوج على توسكي مات، بالنسبه لي احنا دغنيغمون تغرمنا بالمات، وبالحق هو المات مزيان برشا. لو سول بيمول نتاع المات انه يقشر شويه الشفايف معناتها لي ليف. دو بريفيرونس ديما تعمل بوم اليف قبل ما تحط الروج اليف، والا ابخي معناتها كي باش تحس شفايفك شيخوا شويه تعدي ان بوم اليف على فمك وسافا. دونك هذا الكولور بيرست نتاع ريفلون. دونك مات كيما قلت لكم، ان كولور مات وان كولور نيود. النيود انا نحبهم برشا، فوالا هذا الكولور نتاعو ياسر مزيان صراحه في الفم، يواتي بريسك لي تانت الكل في بالي، يواتي معناتها اي حد، خاطر النيود ديما يواتيو برشا ناس. تانت اللي ماخدتها، الكولور اللي ماخدته ديزولي اللي هو ريفيرونس 205 الوزيف، الالوزيف. دونك الالوزيف عجبني على خاطرو تاع كل يوم، يعني تحس روحك عاملته مرتاحه خاطر كولور نيود. نجم تعملوا صباح نجم تعملوا في الليل، انا دو بريفيرونس ديما نعملوا في الصباح، معناتها كي بدا عندي خارجه في الليل حاجه ديما نعمل لي كولور فلاشي، سورتو توا صيف وكل مغرومين بالكولور فلاشي. وماخذه تانت كولور اخر فيه الكولور بورست اللي هو 210 الانابولوجيتك عطي شويه كوراي، ان كوراي فلاشي على الاخر بلوتو نتاع الصيف، نتاع سهريه، نتاع بحر، نتاع جو الكل. فوالا هذا الكولور هذايا الانابولوجيتك، واللي بجنبو كما قلت لكم هذاك الاليزيف. هذوما لي دو تانت ماخذتهم انا في الكولور بورست نتاع ريفلون. مخمم معناتها بزيد ناخذ دي كولور اخرين خاطر فيها شوا اكثر من هكايا، فيها ديجا الغوزي وفيها الكوراي، فيها معناتها الكولوريت اللي تلوج عليهم الكل تلقاهم فيها. ابخي باش نحكي على البرودوي الثاني، روج ليفغ الثاني. روج ليفغ هذايا تغرمت بيه على الاخر، على خاطر انا عندي برشا مده كبيره لوج على ان روج. ديما لي روج ما يعجبونيش على روحي، ما نعرفش كل حد كيفاه، انا اي روج استعملته ما عجبنيش. ديما نحس عاطي شويه على الاورانج والا ان روج فونسي، معناتها ديما لوج على روج فيف. حتى كي لقيت لي روج فيف ما حسيتهمش معناتها معناتها الكولور اللي لوج فيه انا. مي دغنيغمون خديت روج اليف من لوريال هي هذه جام كوليكشن اكسكلوزيف خرجتها لوريال، كلها دي روج، معناتها جام كامله مخرجه لي روج مي افيك دي غراداسيون، معناتها من الغامق للفاتح. الروج اللي انا خديته ديجا ان يوتيوبرز حكيت عليه في الفيديو نتاعها، شكرته على الاخر وقالت بالرسمي الروج هذايا طياره على الاخر، وان بلوس يمشي مع ناس الكل بريسك، معناتها يواتي اكثريه الناس. دونك قلت علاش لا نجربو، وبالرسمي سي ان كود كور بالنسبه لي انا، ومانيش ناويه باش نبدلو خاطر اكثر روج ليفغ هو تاني، معناتها الروج ليفغ هذا اسمه فريدا، هذا الكولور نتاعو ان روج فيف بالرسمي ياسر مزيان البنات، يعني نتصور اللي باش تشري بالرسمي باش تضرب فيه وما عادش تبدلو
دونك هي الكوليكسيون هذيا فيها برشا اسامي هما خارجين يعني اسامي نتاع بلاد جو كخوا جو سي با. اللي خديتها انا هي فريدا، فيهم ايناس، فيهم برشا اسامي اخرين. جربتهم مي الغوج الاكثر واحد باتني هو هذايا فريدا. دونك فريدا هذايا الغوج باش نعمل لكم سواتش باش تشوفوه مليح. ان بو غوج بالحق مزيان على الاخر. هذايا الغوج فوالا. هذايا الغوج ياسر مزيان عجبني برشا. وتاني توا ما نجمش نعمل سواتش شارع، ما نجي نعمل لكم سواتش كامل فيديو كامل على لي روج اليف. تحفون برشا ان شاء الله تلقاوه البنات بالحق ياسر مزيان. وبالنسبه لي انا سي ان توب. اي لو دورني برودوي روج على ليفر زاده مات والكلنا نحبوه اللي هو البورجوا فيلفيت. بورجوا نجحت برشا كي خرجت الجام هذيا، الكلنا جربناه، اكثريتنا بلوتو جربناه وعجبونا. فيها شوا كبير نتاع كولور، فيها نود برشا معناتها شوا نتاع لي كولور نود. بالنسبه لي انا جربتهم النيود الكل عجبني كان هذايا حسيته اكثر واحد معناتها لوج عليه هنا كولور لوج عليه اللي هو ريفيرونس 10 دونت بينك اوفيت. دونت بينك اوفيت ان فري نيود كلير معناتها ياسر فاتح ومزيان برشا. كي استعملته من الاول بالحق ضربت فيه عجبني برشا، عجبني برشا على التكستور نتاعها الجام هذه، وعجبتني على خاطرها مات، وعجبتني على خاطرها تشد بالحق معناتها حتى كي جربت ناكل بيه يعني حتى كي باش ينقص ابين شويه مش حاجه كبيره معناتها، اما يشد بالرسمي يقعد بريسك نهار كامل معناتها في فمك. وكيف كيف مات لازمك تعدي ان بون ماليفغ ابخي مي بالنسبه لي سي با بروبليم. دونك النود هذايا دونت بينك اوفيت اللي هو الريفيرونس 10 كيما قلت لكم مزيان على الاخر. فوالا هذايا كولور هو افتح راهو في الحقيقه افتح. جوست البنات راهو فما بروبليم هو برشا راكم فاقوش بيه كي تشوف لومبالاج من برا راهو الكولور باش تلقاها اغمق شويه من لومبالاج معناتها ديما خذ على حسابك اعرف اللي هو لازمك تاخو افتح واحد ديجا باش تلقاه فونسي شويه بارابور من برا الكولور اللي موجود. اما الحاجه بيا فيه شي حفيسه وشد برشا كيما قلت لكم وعجبني برشا. وان شاء الله تلقاو منه البريم تاعو البنات في كل بلاصه كيفاش انا خديته من هابينيس ب 22 دينار. في كيسز في بالي 24 وفي فتال في بالي 25. دونك نجموا تلقاوها ارخص من هكاكا معناتها حاولوا شوفوا بلاصه اللي تلقاوها ما ارخص. وبالنسبه لي انا ياسر مزيان ان شاء الله يعجبكم ان شاء الله تجربوه. ان شاء الله اليوم عجبكم الفيديو ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. بون جورني اي باي باي.